لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. رشا اسم علم مؤنث عربي، أصله رشاء، وهو الظبي إذا قوي وتحرك ومشى مع أمه. والرشا أيضا شجرة تسمو فوق القامة، وورقها كورق الخروع، ولا ثمر لها ولا يأكلها الدود. والمعنى الأول هو المسمى به، وهو من أسماء القيان. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو في الأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الإنستغرام والفيسبوك لقناة أسماء عربية، وهي موجودة في الوصف أيضاً.